أهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج الكلام مع منال. كالعادة الكلام مهم جدا من أول النهاردة بقى الأطفال الصغيرين والشباب والأمهات والآباء. الكلام مهم جدا، محدش يقوم خالص. وأول فقرة معانا ملك الطالبة، وعرفينا بنفسك يا ملك. طالبة في معهد؟ طالبة ملك محمد بكري أحمد، طالبة في معهد الجيزة العالي للعلوم الإدارية نظم معلومات. أهلا بيك يا ملك. أهلا بحضرتك. ومعانا بقى فرفوشة الحلقة اللي مش هتخليكم تقوموا، وأنا عارفة، الطفلة لوساندا. أهلا بيكي. ومدام أميرة والدتها. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. أهلا بيكي. هنبتدي مع الفرفوشة. عرفينا بنفسك كده بقى بصوت عالي. أنا اسمي لوسندا أحمد وعندي 7 سنين وبحب أمثل جدا. بتحبي تمثلي جدا؟ مثلتي قبل كده في البيت بقى وكده؟ بتمثلي لهم يعني بتمثلي؟ وبتعملي ايه كمان؟ بتعملي اعلانات انا عارفه. وبعمل فيديوهات وبنزلها. وبتعملي فيديوهات تنزليها وكده. انت بتحبي تمثلي قوي قوي. ورينا كده، ورينا الشطاره كده، مثلي لنا حته كده، ورينا. الشيلة وقعت مني مش قادرة أشيلها، نفسي أعرف سكة راحتي في مين قافلها، مفيش تحت فاكرها مفيش ولا فرحة مسكنها، ياللي طمعان في حياتي خدها وهاتلي غيرها. لا حول الله، من أولها كده الشيلة تقيلة عليكي من أولها. أنت بتخافي من الكاميرا؟ لا خالص. سهلة. سهلة صح؟ طيب انت، انا سامعه عنك ان انت بقى شقيه جدا وبتعملي مقالب. ما اقولكيش انا ما اقولكيش المقالب اللي انا بعملهم في بابا وماما اخويا كله. ما بتعملي ايه بقى فيهم؟ ساعات بخضهم يعني وبيتخضوا؟ ساعات بستخبى كاني مش موجوده. ويقعدوا يدوروا عليك؟ بيلاقوكي بقى ولا ايه؟ لا، انا بقى ساعات بطلع استخبى في حتت عمري ما يشوفوهم فيها. لغايه لما خلصت الحكايه واطلع بقى اوريهم انا هو يتفاجئوا بقى. طيب واخوكي شاطر زيك كده في التمثيل ولا انت بس الموهوبه كده في العيله؟ طارق مش قوي. مش قوي مش زيك طبعا. طيب انت، انا عارفه ان انت نفسك تطلعي مشهوره، بس خايفه من ايه بقى لا تطلعي مشهوره؟ خايفه من برامج المقالب. هيعملوا فيكي ايه برامج المقالب؟ بيجيبوا حيوانات تخوف وميه. الميه دي انا لسه طفله صغيره، ولو احتاجوني يجيبوا لي عوامه عشان اعرف اعوم بقى. طبعا هيتصلوا بيكي بقى كتير. برامج المقالب بقى كلهم يقولوا عايزين لوسندا عايزين لوسندا. لو ما جابوش عوامه والله ما انا طالعه. لا سهله بقى، يبقى الانتاج بتاعهم يبقى على قلبك. يعني البرنامج اللي يطلب لوسندا يبقى لازم الانتاج بتاعه يقدر يجيبها. امال ايه؟ تطلبي كمان فلوس كتير وحاجات كتير طبعا. ممكن كده تطلعي، نفسك تطلعي ممثله زي مين؟ رحمه محسن. بتحبي رحمه محسن قوي. بتقولي لها، بتقولي زيها ايه؟ اللي هي يعني اغانيها بغنيها. ورينا اغنيه كده، سمعينا اغنيه 5 5 دي بتاع رحمه محسن. 5 5 5 في عيون عينا، دنا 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 شفت معاه الهنا، دنا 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 شفت معاه الهنا، هنعيش مع بعض في جنة لآخر لحظة في عمرنا، ده حبيبي وربنا. طبعا حبيبي وربنا. مدام أميرة، ما بتقلقيش الحكاية دي تأثر على دراستها ولا أنت بتوازني ولا إيه؟ لا الحمد لله، هي أصلا متفوقة الحمد لله دراسيا يعني كمان ما شاء الله. يعني ذكية وشاطرة وتلقائية، يعني هي سبب شهرتها كلامها، يعني كلامها وتلقائيتها. طيب أنت تحبي تقولي إيه للناس؟ يعني لو أنت عايزة تقولي للجمهور كده كلام وكده تقولي له إيه؟ استنوني في مرات تاني كده. كده استنوني في برامج تاني. استنوني في برامج تاني. وعايزين نشوف بقى الفيديو بتاع لوسندا اللي كانت بتقول فيه حاجات. انت ماما بقى هي اللي بتشجعك على الموضوع ده؟ كلهم بيشجعوك. انت بقى عامله مسرح في البيت؟ قولي لهم انا بحبكم. هيا لوسي قولي للجمهور كله انا بحبكم قوي قوي. وعايزه تمثلي حاجه تاني؟ نفسك تمثلي حاجه تاني؟ انا عارفه ان انت ما شاء الله يعني موهوبه، الناس عايزه تشوف الموهبه. طبعا. قولي لها شعري بروتين. انا عامله شعري بروتين. البت عابله عملته
مع ان فتلتي انا عمانها، بس عشان ايه رايح كده يوم صبحته ما يصحاش الا شعري قاب كانه ليله يتزخف. البت عابله جوز ولا وليد بنت خبو جاب لها فستان فرح كرومبي وطرحه كرومبي بسوسته مش بالباط. برافو عليك. وتعملي شعرك بروتين. اه لا انت شعرك مش محتاج بروتين. مش محتاج اصلا بروتين. ايوه صح. البت عابله مالناش دعوه بيها. هو عشان شعرها بتلعبك مع هي هتعمله كده. دي البت حاول عابله بقى. انما احنا شعرنا فله. طبعا. خلاص. وانت بتعملي كده الحركات دي في المدرسه بقى ولا ايه؟ ده انت زمانك عامله عمايل في المدرسه. طبعا. طبعا. هتقدري تمثلي وتقفي وكده قدام الكاميرا وتمثلي؟ يعني لو حد المخرجين دلوقتي شافونا بقى وتهافتوا علينا وعايزين بقى لوسندا، عايزين لوسندا في ادوار بطوله، اطلع لهم. هتطلعي لهم؟ مش مشكله خالص. صح. هتقولي لهم عادي، بس تاخدي بطوله بقى ولا ممكن تاخدي دور تاني معلش في الاول كده؟ ممكن في الاول. تواضع. ايه رايك يا ملك في المواضيع دي كده؟ انت عارفه ان انت ليكي انشطه خاصه بالاطفال وبتاع، طبعا. كلمينا عن كويسة الانشطه جداً. بتاعتك. طبعا انا ملك محمد بكري، طالبه معهد الجيزه العالي للعلوم الاداريه من محافظه بني سويف، تحديدا مركز الوسطى. طبعا انا ساكنه في بني سويف وجامعتي هنا في القاهره. انا بعمل كذا حاجه بشكل متكامل. انا الحمد لله بقدم دلوقتي مهتمه بتطوير الذات، مهتمه بالسوفت سكيلز. طبعا احنا عندنا فرق كبير جدا بين الهارد سكيلز والسوفت سكيلز. الهارد سكيلز دي هي المهارات اللي انا بتعلمها من تدريب او من جامعه، اي حاجه انا بتعلمها وباخد عليها شهاده وبتتقاس باختبار زي الطب والهندسه والكلام ده. لكن السوفت سكيلز هي المهارات الشخصيه اللي بتكون عندي انا، ببدا ان انا يا اما اكتسبها يا اما بتكون نعمه من عند ربنا. زي زي الثقه بالنفس، الذكاء العاطفي، التواصل. مش اي حد بيعرف يتواصل مع الناس، في ناس بتخاف من التواصل. انا رحت حضرت عندهم في المعهد ندوه وابهرتني. الحمد لله. حاليا الحمد لله بقدم محتوى عن السوفت سكيلز. المحتوى ده الحمد لله قدمته مؤتمر اسمه مؤتمر الشباب العربي، كان فيه جمهور كتير جدا والحمد لله الاستفاده كانت عاليه. تاني حاجه انا شغاله عليها، انا السبيكر بتاع الجامعه بتاعتي، يعني انا بقدم الندوات والحفلات للمعهد بتاعي. ودي بقى السوفت سكيلز بالظبط كده. خدت تجربه مهمه جدا وهي مسابقه المناظرات. الاول كده في ناس طبعا ما تعرفش مسابقه المناظرات دي عباره عن ايه. هي طبعا بتكون مسابقه من وزاره التعليم العالي، بيكون فيها فريقين، فريق موالي وفريق معارض. الفريق الموالي اللي هو بيجاوب عن السؤال بايوه، وطبعا مش احنا اللي بنختار الاجابه ايه، يعني مش احنا اللي بنختار احنا هنقول او لا. والفريق المعارض هو اللي بيقول لا. زي ايه مثلا؟ زي مثلا يسالونا سؤال ويقولوا لنا هل الزياده السكانيه بتضر البيئه؟ طبعا في مجموعه من الناس هتقول الزياده السكانيه بتضر البيئه، وفي ناس ثانيه هتقول لا. طبعا اللجنه بتبدا ان هي تقول لنا اقنعونا، يعني الفريق الموالي يقنعنا باثباتات علميه ان الكلام ده صح، والفريق المعارض يبدا يقنعنا ان الكلام ده غلط. طب الحمد لله انا حصلت على لقب افضل متحدث على معاهد القاهره. فزت بالمسابقه الحمد لله. عرفتي تقنعيهم ولا لا؟ لا كمان. يعني عرفتي تقنعيهم بالغلط. طبعا اثباتات اصعب، اثباتات علميه بقى وبحوثات كثيره جدا بنبدا ان احنا نشتغل عليها عشان نعرف نقنع الناس بادله قويه. الحمد لله. تاني حاجه انا بقوم بعمل تطوعي بتعليم الاطفال اللي زي لوسندا انجلش. ببدا اتعامل معاهم ازاي، او يعني ايه الفكره او هدفي من ان انا اخوض عمل تطوعي زي ده. الفكره بالنسبه لي ان انا مش اعلم الطفل بس، يعني لا انا مش عايزه اعلمه بس، انا عايزه اكون سبب تغيير حقيقي في حياه الاطفال، لان الطفل يعتبر هو بدايه حياه الانسان. صح. فالشخصيه بتاعته لو اتكونت قياديه كويسه واثقه من نفسها، هي هتكون شخصيه حلوه وشخصيه جميله طبعا. وهيقدم ده جيل متقدم جدا بصراحة. ان شاء الله. حاجه كمان، حد هيسالني ويقول لي انت ازاي بتتعاملي مع الاطفال؟ طبعا انا ببدا الاول اكسب ثقه الطفل فيا، لان الطفل لما بيحس بالامان بيبدا ان هو يطمن ويتعامل
بدون ما يخاف وبدون توتر وقلق. يعني في اطفال ممكن مثلا ايه تيجي تسلمي عليه تلاقيه محرج ومكسوف وقاعد كده مش عارف يتكلم زي لسان ده كده. لا طبعا انا مش مكسوفه. صح مش مكسوفة. ده انتي ده انا اول ما حد بيجي لي بهزر معاه واتكلم معاه. برافو شطورة. عليكي. شفتي بقى هي دي الثقه بقى. يعني احنا عندنا ملك ولسان ده كده خلاص، انت تاخديها معاكي بقى، مش إن شاء انت الله. تعلميها، هي بإذن الله. تاخديها معاكي تعلم كده ان شاء الله. تاني حاجه ببدا ان انا اشتغل بالالعاب التعليميه والقصص، لان دي بتساعد اكتر ان الطفل اللي هو يبدا يتعامل مش او يتعلم بدون ان هو ما يكون مجبر على التعليم ده، مش زي زمان. بطريقه لذيذه بطريقه لذيذه ظريفه كده بتكون الدنيا حلوه قوي. يعني مثلا لسندا، ايه رايك نلعب لعبه سوا؟ ماشي. يعني موافقه؟ موافقه طبعا. طيب انا هعمل حركه وانتي هتقلديني، ماشي. وانتي تعملي حركه وانا اقلدك، ايه رايك؟ ماشي. طيب تعرفي تعملي دي؟ برافو شطور. اعملي لها انت حركه بقى صعبه. يلا اعملي حركه اصعب. اعملي لها بقى 5 ولا حاجه. شفتوا الطريقه؟ انا لما ببدا احول التعليم بتاعي اللعبه بيبدا التفاعل يبقى اسرع والفهم بيكون اسرع. سهله قوي. سهله. شفتي؟ ملهاش اي تفكير، هنعملها وهنحاول. اللي مش عارف هتبقى سهله ملوش. دي معلش هي بقى بتعامل الاطفال اللي اقل كتير يعني. لازم برضه تعرفي ان الاطفال برضه ما بقوش زي ما انتم ما شاء الله الشباب. اكيد والله يا جماعه الشباب دلوقتي شباب بقى يفرح. يعني انا النهارده عرفت ان في هتعرفوا في الفقرات الجايه مدارس عمري ما سمعت عنها، شباب يفرح، شباب يعني انا ما كنتش متخيله ابدا ابدا قبل البرنامج ده ان في مصر حاجات جميله كده، وهتشوفوا معانا الكلام ده. ولوسياندا وملك خير دليل على كده. صح؟ صح. طب انا عايزاكي تعملي حاجه كمان يا لوسياندا. اللي كان الفيديو اللي كنا هنعرضه وما عرضوهولناش. انا واحده أنا واحدة واقعية ما تحب دبدوب هدية، تحب سلسلة جرامات وصوت طب احنا هنشوف الفيديو اهو علشان هو الفيديو جميل جدا. واقعية ما بتحب دبدوب هدية، دايرة سلسلة عيدية جرامات و600، دايرة خاتم عيدية جرامات و300. يا ناس اللي بملى عيني أنا ذاتي بملى عينه أقدمنه. يلا روح وينو. كملي. لا ما شاء الله عليكي. انا يعني ايه رايك بقى في لوسياندا؟ لوسياندا عايزه اقول لك ان انت لازم تكملي في الموهبه الجميله اللي عندك دي، وما تسمعيش لاي حد اكن كلامهم ايه هوا. شطوره. هنسمع الكلام الحلو ونسيب الكلام الوحش، اتفقنا؟ هنعمل اغنيه احنا سوا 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 ولا الهوى. طيب احنا والله كان النهارده طبعا كان يوم الشباب والاطفال والحاجات دي والناس الجميله دي، ومعانا ناس للاسف ما قدروش ييجوا النهارده معانا. هنحط صور الطالبه الصغيره بنت الصعيد، نحط الصور منى الخشيبي. منى الخشيبي بنت الصعيد محافظه قنا، 10 سنين، فائزه في بطوله الجمهوريه للتايكوندو. طبعا منى ما قدرتش تيجي عشان هي من قنا، وبصراحه المسافه بعيده جدا عليها، فاحنا بنحتفل بيها وبنقول لها الف الف مبروك يا منى، وانت كانك جيتي معانا، وتحيه من البرنامج ليكي والماما والبابا وكل الناس اللي اشتركت وتعبت معاكي يا منى، والف الف مبروك يا حبيبتي. وشكرا جدا لملك، متشكره جدا جدا. وشكرا انا بقى بصي ده انت عايزه حلقه لوحدك، ما ينفعش احنا ما لحقناش نشوف كل المواهب الجميله. شكرا مدام اميره، واستناكم في الفقره الجايه، استنونا هتعرفوا حاجات جميله جدا. باي باي. ايوه باي باي.
ورجعنا لكم تاني، وزي ما قلت لكم في مدارس والله انا اول مره اسمع عنها في مصر، ومصر بجد تقدمت، والعلم والتعليم بقى زي ما كنا بنحلم بيه، اللي هو انت مش بتتعلم عشان تروح تحفظ وخلاص وتدخل كذا وتدخل كذا وخلاص، لا النهارده هتشوفوا فعلا ان في مدارس استحدثت وانشئت انا اول مره اسمع عنها. معانا ومعاكم الاستاذ احمد فتحي المدير الاكاديمي لمدرسه الضبعه النوويه. اهلا وسهلا بحضرتك. والطالب محمد اهلا بيك في نفس المدرسه. اهلا بيكم. عايزه حضرتك الاول تعرفنا بنفسك وعرفنا، انا عايزه الناس تعرف المدرسه لان انا شخصيا اول مره اسمع عنها. احمد فتحي المدير الاكاديمي للمدرسه الفنيه المتقدمه لتكنولوجيا الطاقه النوويه بالضبعه. مدرسه الضبعه او المدرسه الفنيه المتقدمه لتكنولوجيا الطاقه النوويه بالضبعه هي المدرسه الوحيده والفريده من نوعها، مش في مصر بس، لا في الشرق الاوسط ككل. مدرسه متخصصه في تعليم الطالب على استخدام الطاقه السلميه، الطاقه النوويه السلميه في الحياه العمليه بتاعته. المدرسه مش بتعتمد على ان هي بتاخد طالب عادي، لا بتاخد طالب مميز، طالب متميز، بتقدم لها ما لا يقل على 20-30 ألف طالب في السنة. بناخد حوالي 60 طالب في الدفعة، بيتم اختيارهم بأكثر دقة، ومن أكبر قيادات موجودة في وحدة وإدارة تشغيل مدارس تكنولوجية. الطالب اللي بيخش ما بيحتاجش أي واسطة، بيتم اختيار طالب يليق فعلا أنه يكون متواجد مع أسرة مدرسة الضبعة النووية. هي فين مقرها؟ مدرسة في طريق اسكندرية مطروح، بعد مدينة الضبعة بحوالي 4 كيلو. وهي عرفت انها هي بيباتوا فيها يعني مدرسة داخلية. نظام الإقامة، المدرسة نظام 5 سنوات، الإقامة فيها إقامة داخلية، إقامة شاملة للطالب، بيبقى ليه إجازة، بينزل يوم الخميس، بيرجع المدرسة يوم السبت. المدرسة بيتم الدراسة فيها على أحدث المعدات وأحدث الأجهزة. إن هي المدرسة كانت مدرسة عادية، لكن اتحولت لوحدة وإدارة تشغيل مدارس تكنولوجية من حوالي 3 سنين، وده عمل طفرة كبيرة جدا في المدرسة، وتم تغييرها بدرجة بحوالي 180 درجة، من حيث تطوير المناهج، من حيث تزويدها بأحدث المعامل، معامل حاسب، معامل لغات، معامل كهرباء، معامل إلكترونيات، ماكينات حديثة في ورش الميكانيكا. بيتم تدريب الطالب على أحدث الأجهزة اللي بتواكب سوق العمل. احنا المدرسة مش بتخرج مجرد طالب عادي، المدرسة بتخرج طالب يواكب سوق العمل وكل ما يتطلبه سوق العمل في الشغل. طيب المدرسة بفلوس ولا مجانا؟ المدرسة مصاريفها تعتبر لا تذكر، هي حوالي 3000 جنيه في السنة، شاملة كل حاجة، شاملة الانتقالات، شاملة الإقامة كاملة في المدرسة. 3000 جنيه في السنة، وبياكل وبيشرب، بياكل وبيشرب وبيتعالج وبمواصلات، يعني هي ببلاش حرفيا. بالظبط يعني كده، بالظبط كده يا فندم. هي المدرسة في وسائل مواصلات من اسكندرية للضبعة، من الضبعة لمطروح والعكس، وإقامة كاملة، ومن أكل وشرب ونوم وعلاج، كل حاجة متوفرة في المدرسة. محمد، انت ازاي سمعت عن المدرسة وازاي تقدمت لها، وانت اصلا منين وبتروح فين؟ انا محمد عطا الله، طالب في مدرسة الضبعة النووية، قسم ميكانيكا وتكنولوجيا نووية. انا محافظ البحيرة. في ثالثة اعدادي انا كنت متفوق جدا الحمد لله، كنت السادس على إدارة الدلنجات التعليمية، كنت مجموع 277. مدرسة الضبعة عرفت عنها عن طريق السوشيال ميديا أول حاجة. تاني حاجة كان في مدرس، أنا كنت شاطر في مادة الكيمستري، كان في مدرس هو اللي عرض على والدي فكرة مدرسة الضبعة النووية. تمام، والدي رحب جدا بالفكرة، خصوصا أنا مايل جدا للجانب العملي. ده احنا نفسنا والله كذا فرع بقى يفتح منها. هل في امل ان كذا فرع يفتح منها ولا؟ ان شاء الله. يعني وحده واداره وتشغيل مدارس التكنولوجيا بقياده الدكتور عمرو بوصيله بتحاول بقدر الامكان ان هي تفتح حاجه، لكن هي المدرسه مفتوحه مخصصه لهيئه او محطه طاقه نوويه، لان الطالب اللي بيتخرج منها، يعني المدرسه غير ان هي فريده من نوعها، ان المدرسه بتوفر فرصه عمل قويه جدا، لان الطالب اللي بيتخرج بيتعين على طول في محطه طاقه نوويه. فهي المدرسه انشئت جنب محطه طاقه نوويه، بحيث ان شاء الله بيبقى يحصل تدريبات عمليه بتبقى جوه المحطه، فبالتالي انسب مكان ليها مكانها في الضبعه.
هيتفتح بقى فروع تانية، هيتفتح مدارس تانية. دي ان شاء الله باذن الله ده مع الوزاره هي او وحده اداره تشغيل مدارس التكنولوجيه هي اللي ممكن تجاوب حضرتك كمان هي على الوحيده السؤال في الشرق الاوسط كله بوجه طب عام. انت عندك مشروع من المدرسه، عايزك بالظبط. تحكي لي عن مشروعك. احنا عندنا، انا اول ما جيت اخترت فكره مشروعي، طبعا المدرسه هي اللي شجعتني على الفكره دي. طبعا انا لقيت زمايلي كل سنه مشاركين في مسابقه ايسف، مشاركين في معرض ايديوتك، اي تي سي، اي تريبل اي. فانا اتشجعت ان انا عاوز اكون واحد شبه زمايلي دول، شبه زمايلي اللي هم بيشاركوا في مسابقات وبيطلعوا لقاءات وصوتهم كويس. المهم اتشجعت وعملت، اخترت اول ما جيت اختار مشروع، اخترت مشروع في مجالي اللي هو الطاقه النوويه. عندنا الطاقه النوويه مفيش ليها فكره في دفن النفايات الاشعاعيه غير ان هي دفن الجيولوجي العميق اللي هو تحت الارض. احنا طورنا على فكره دفن الجيولوجي العميق عن طريق 7 طبقات. ال7 طبقات دول ما اقدرش اذكر اسمهم معلش. تمام، مش مهم. يعني قول بس اختصار للمشروع. اوكي. احنا طورنا عليها 7 طبقات. تمام، ال7 طبقات دول لحد في اخر طبقه مش هيبقى فيه اصلا نفاذ للاشعاع خالص، فهيكون في نسبه تلوث الاشعاع يعتبر 0%. هو ده اللي احنا هدفنا اساسا، ان نحارب التلوث الاشعاعي طبعا بالزبط. على اساس كده. طب وحضرتك المدرسه طبعا بتساعدهم على المشاريع دي وعلى الحاجات دي كلها، ايه دور المدرسه انها تعرفهم؟ هي حضرتك هي المدرسه مش هي لوحدها اللي بتساعد، لان احنا شغالين تبع منظومه. المنظومه دي كل همها ان هي تطلع طالب مبتكر، طالب يبتدي يبدع. كل طالب في المدرسه في 274 طالب، في 274 كنز موجودين في المدرسه، في 274 ابتكار. الاهتمام مش بيبقى من اداره المدرسه، الاهتمام بيبقى من وحده اداره وتشغيل مدارس التكنولوجيه، لان هم بيهتموا جدا بالطلبه اللي موجوده في الضبعه النوويه. المشروع بتاع محمد اللي هو دفن النفايات النوويه، في مشروع طالب ان هو استخدام النفايات النوويه. فبالتالي احنا عندنا لما احنا بنذكر الكلام او بنبتدي نعرض المشروعات على وحده اداره تشغيل مدارس التكنولوجيه دكتور عمرو بوصيله، هو بنفسه بيهتم بالموضوع ده، هو والمكتب بتاعه الدكتوره شيماء ممدوح والاستاذ مصطفى ابو اليزيد بيهتموا جدا بالمشروع ده. بيبتدوا هم يمدونا او بيبتدوا يساعدونا، سواء كان يجيبوا لنا محاضرات علميه ليهم، يبتدوا يبعتوا لنا اي دعم احنا بنحتاجه، بتوفيرهم للمعامل اللي الطلبه بتستخدمها عشان خاطر تشتغل ابتكاراتها وتبتدي تشتغل فيها. ده اكبر دعم بالنسبه للطلاب في المدرسه. وبتساعدوهم يشتركوا في مسابقات، وانت طبعاً. اشتركت في مسابقات طبعا. بالظبط. اشتركت في مسابقه ايسف. تمام، اشتركت في مسابقه اي تريبل اي، اي تي سي. اقرب مثال احنا لسه جايين من معرض ايدوتك. انا عارفه، انا كان معايا طلبه امبارح معاكم قالوا النهارده عاملينه هنا حرفيا جنبنا. فعلا حاجه جميله قوي. لا حضرتك بالنسبه للمسابقات احنا مش مجرد اشتراك، احنا بنشترك عشان ناخد مراكز. حضرتك احنا السنه دي احنا من 8 مشاريع 5 مراكز اول في مسابقه الايسف العالميه. السنه اللي فاتت اول جمهوري من مدرسه الضبعه النوويه، مبتكر صغير السنه اللي فاتت من مدرسه الضبعه النوويه، والسنه دي في منافسه قويه جدا من مدرسه الضبعه النوويه عليها. المسابقات دي عالميه، مسابقات عالميه. حضرتك احنا في عندنا ان شاء الله باذن الله من ضمن ال5 مشاريع اللي خدوا مركز اول على مستوى الجمهوريه، في مشروع مسافر ان شاء الله باذن الله امريكا للتصفيه النهائيه في المشاريع العالميه. كان السنه اللي فاتت كان عندنا مشروعين مسافرين امريكا برضو في التصفيه النهائيه مسابقه ايسف. احنا مش بنشترك في ايسف بس، احنا بنشترك في جميع المسابقات اللي بتتاح لينا، اللي هي عن طريق وحده واداره تشغيل مدارس التكنولوجيا او وزاره التربيه والتعليم. المراكز مش هدفنا المشاركه، يعني احنا الطلاب بتاعتنا او المدرسه مش هدفها مجرد مشاركه، لا احنا هدفنا الفوز، وهدفنا ان احنا مش مجرد فوز كمان، احنا هدفنا مشروعات كلها مشروعات مفيده، مشروعات قوميه، مشروعات تقدر ان هي، ومش مشروعات مقتصره على الطاقه النوويه فقط لا غير. لا احنا عندنا طلبه عامله مشروعات طبيه، عندنا طلبه عامله مشروعات علاجيه، عندنا طالب عامل مشروع استخدام ورد النيل في انتاج خشب، انتاج كربون، تطوير بعض اسلاك اللحام. عندنا نماذج كتيره جدا جدا، والنماذج دي بصراحه يعني زي ما قلت لحضرتك 274 كنز في المدرسه. محمد ما شاء الله كنز من الكنوز اهو. كلمني بقى يا محمد عن احلامك وطموحاتك، عايزك تتكلم عن الحاجات اللي قلتها لي كلها بره الهوا. تمام. انا في قسم في مدرسه الضبعه النوويه عندنا متقسمه ل3 اقسام.
قسم ميكانيكا وتكنولوجيا نوويه، كهرباء تكنولوجيا نوويه، الكترونيات تكنولوجيا نوويه. الثلاث اقسام دول الطالب في سنه اولى بيدرس جنرال، بيدخل على الثلاث اقسام عشان يحدد هو رغبته فين. هي مالهاش علاقه باي حاجه، هو انت رغبتك مثلا انت عايز تخش ميكانيكا تمام، عايز تخش كهرباء تمام، عايز تخش الكترونيات تمام. انت حددت رغبتك فين. انا الحمد لله دخلت ميكانيكا. عندنا قسم ميكانيكا انتاج، عندنا مكن CNC ومخارط ومقاشط وفريزه والحمد، وفي قسم تاني اللي هو اللحام. انا ان شاء الله هدفي في المستقبل ان انا اطور من نفسي لحد ما اقول خلاص، ان انا افضل اطور من نفسي، افضل اطور من نفسي لحد ما اوصل حرفيا لاعلى درجه، وان شاء الله نتعين في هيئه الطاقه النوويه. طب وانت بعد ما تخلص بقى الثانوي ده بتدخل جامعه مش كده؟ هو حضرتك بعد 5 سنين في طريقين. المدرسه بتاعتك 5 سنين مش طبعا 3. بعد 5 سنين في طريقين. الطريق الاول انك تكمل تعيين في هيئه المحطات النوويه، الطريق الثاني انك تكمل كليه هندسه، وحرفيا كل المجاميع اللي عندنا في المدرسه بتجيب كليه هندسه، بس احنا بنختار التعيين لان احنا حرفيا اللي محتاجين التعيين، او احنا بنحب نشتغل في المجال اللي احنا درسناه، احنا حرفيا عايزين نفيد البلد. ما هو كفايه قوي ما شاء الله بتدرسوا، ده انتوا بتدرسوا يعني اعلى حاجه واحسن حاجه تقدر وهم وحضرتك بيتعينوا بقى على طول، بيتعينوا مجرد تخرجهم على طول بيتعينوا على طول. ومش هدفهم بس، يعني الفكره مش هدف تعيين، الفكره ان هو بيحاول بقدر الامكان ان هو يفيد بلده. هو خد مجال، حضرتك عارفه مجال الطاقه النوويه السلميه، ده مجال يعتبر خطه الرئيس او معالي رئيس الجمهوريه اما اتكلم في 2014 عن انشاء محطه الضبعه النوويه. جاء فكره انشاء المدرسه سنه 2017، مدرسه انشئت قرار انشاء سنه 2017، قرار مباشر من السيد رئيس الجمهوريه. فهنا الطالب بيدرس 5 سنين في مجال الطاقه النوويه، سواء كانت كهرباء نوويه، سواء كانت ميكانيكا نوويه، سواء كانت الكترونيات وتحكم. فبالتالي هو الماده اللي درسها عايز يفيد بيها البلد بتاعته، فهو مش مجرد ان هو يتعين فقط لا غير، لا هو عايز اللي هو درسه يفيد البلد. لكن كل الطلاب بدون استثناء في المدرسه اقل مجموع السنه اللي فاتت كان موجود في المدرسه 95%، الاول على الجمهوريه 99.7، يعني اللي نازل فيه مجموع لا يكاد يذكر. كتير طلاب كتير جدا كانوا جايبين مجاميع فوق ال 97%، معظمهم كان يعني كلهم بدون استثناء كان ليهم حق ان هو يقدر يكمل في كليه هندسه، لكن هو اختار التعيين او الاغلبيه اختارت التعيين. يعني عمليا بيفيدوا اكتر، وكمان هم ما شاء الله ما بيبطلوش دراسه. بالظبط، هو يعني هم مش مبطلين دراسه من نفسهم، عارفين وحضرتك طبعا اكيد ومجلس الامناء والناس كلها بتساعدهم على انك وجه نفسك، ادرس هنا ادرس هنا. هل في حد فيهم بقى المفروض مثلا يسافر بره يدرس او كده، ولا احنا مش حضرتك الدراسه او في اكتر من طالب جاي له دراسه او منح دراسيه مجانيه في جامعات عالميه. في اكتر من طالب موجود في المدرسه، يعني انا مش عايز اذكر اسماء، لكن في حوالي اكتر من 30-40 طالب وهم في سنه ثالثه وفي سنه ثانيه جاي لهم دراسه منحه دراسيه في جامعات خارجيه، جامعات في بريطانيا، جامعات في امريكا. فهنا هم يعني الابحاث اللي عملوها والمراسلات ما بينهم وبين الجامعات دي، الجامعات لما شافت المشاريع بتاعتهم وشافت مستوى الدراسه بتاعتهم، هي ابتدت تبعت لهم ان هم يروحوا يدرسوا معاهم. فالطالب اوريدي بياخد كل الامكانيات اللي عنده. يعني تقول ايه للطلاب، ولو ان اكيد كلهم نفسهم دلوقتي يدخلوا المدرسه الجميله دي؟ اكيد طبعا. هو في حكمه والدي قالها لي، ان ابدا دلوقتي بالصعب هترتاح قدام، هتبدا دلوقتي بالسهل مش هترتاح قدام. فانت لازم تذاكر وتتقي ربنا في عملك وتقرب من ربنا، والصلاه طبعا عشان اهم حاجه وعشان تحقق حلمك. بصراحه حاجه جميله، وانا يعني متشرفه بيكم ومتشرفه بالمدرسه ومتشرفه بمستوى التعليم في مصر، اللي يمكن احنا كتير مننا ما كانش عارف انه وصل لكده. وانا مبسوطه ان البرنامج هنا يعني معرفش، اكيد المشاهدين مش كلهم عارفين عن المدرسه الجميله دي. بشكر حضرتك شكرا جدا يا فندم، وبشكرك يا محمد، وربنا يزيد من امثالك. وانا والله فرحانه جدا جدا بالشباب، عندنا امل كبير فيهم، ومن ضمن الشباب برضو اللي ما قدرش يجي يشرفنا النهارده، لكن احنا مش هنسيبه وهنعرض له رسوماته دلوقتي على الشاشه. الطالب جميل احمد السيد،
عنده 16 سنة، موهوب جدا في الرسم. هو معانا على الشاشة وهنعرض رسوماته. دي رسوماته وهو عنده 16 سنة. هو اكتشف الموهبة دي عنده من وهو عنده 6 سنين، وحلمه يطلع رسام، وهو من الموهوبين. وبنعرض برضو موهبته على الشاشة عشان يكون لينا برضو الشرف ان احنا كل النماذج الموهوبة والجميلة تطلع معانا في البرنامج. وبشكركم جدا، واستنوا الفقرة الجاية برضو هتتفاجئوا بمدرسة جميلة جدا وحاجات جميلة جدا أول مرة تشوفوها زي أنا بالظبط. أهلا بيكم، استنوا معانا. ولسه مستمرين اننا نعرض لكم نماذج جميله من الشباب علشان يبقى عندنا كده تفاؤل، ومش كل الحاجات اللي بنشوفها دي هي الصح، لا هم دول الصح ان شاء الله. معانا ومعاكم معاذ سلامه، طالب في مدرسه ستيم هنا، واهلا بيك يا معاذ. الحمد لله. والطالبه آية أبو القاسم، طالبه في كليه اعلام جامعه 6 اكتوبر. اهلا بيكي يا آية. اهلا بحضرتك. هبدا بمعاذ. معاذ الاول، الناس كتير منهم ما يعرفش يعني ايه مدرسه ستيم هنا او ستيم، يعني مدرسه ستيم اللي هو فرع هنا. يعني هي عموما مدرسه الستيم دي اللي هي مدرسه المتفوقين، بتكون ليها اختبارات بعد ثالثه اعدادي. ثالثه اعدادي انت المفروض يكون لك جايب محقق فيها شروط معينه عشان تتقبل في المدرسه دي. يعني مثلا انت تكون جايب فوق 98% في المجموع بتاع الترمين، او ان انت تكون جايب فوق 95% ومقفل ماده علميه من العربي من الانجليزي او العلوم او الماس. وبرده ان انت بعد ما لو انت محقق الشروط بتقدم، لو اتقدمت بتروح بعدها لاختبار قبول. اختبار القبول ده بيجي لك اختبار على المنهج التراكمي اللي انت درسته في حياتك كلها، في الانجليزي في الساينس في الماس، وبيعمل لك بعدها اختبار اي كيو او اللي هو اختبار الذكاء يعني. بس بعدها لو اتقبلت بقى بتخش المدرسه تدرس فيها بقى الكلام. المدرسه دي داخليه برضه. مدرسه داخليه برضه، بيباتوا فيها وبيعيشوا فيها. لا طبعا بتعملوا انشطه ثانيه غير الدراسه. اكيد. يعني في كذا حاجه ممكن تعملها. يعني انت اصلا اهم حاجه عندنا في المدرسه ان انت التعليم اللي انت بتتعلمه انت قايم على الريسيرش، اللي انت تدرس بنفسك، تسرش على الحاجه بنفسك وتجيبها. بعد ما تسرش عليها ممكن عندنا معامل في المدرسه متطوره انت تقدر تطبق اللي انت شفته فعلا في الريسيرش ده، اللي انت حاجات تقدر تجربها فعلا عمليه عشان تدرس الكلام بتاعك. الدوله موفره لكم كل الحاجات دي في المدرسه. طيب دلوقتي انت بتكتفي بالريسيرش بتاع المدرسه ولا بتدخل مسابقات ولا بتعمل ايه؟ لا انا الحمد لله دخلت اكتر من مسابقه قبل كده وخدت مراكز على مستوى الجمهوريه. يعني مثلا في مسابقه ايسف كنت من احسن 3 تيمات على الجمهوريه في مجال البلانت ساينس بالمشروع بتاعي جرين بروتين. كنت انا والتيم بتاعي يوسف باسم وحنين حسام، وكان معانا برضو دخلنا كذا مسابقه تاني بعدها اللي هو مسابقه تيك انوفيشن، دخلنا فيها المركز الاول الحمد لله على مستوى الجمهوريه في مجال الاجري تك. وبرضو في من كام يوم كده كنا في مسابقه ثانيه جونيور اينشتاين تبع اي تريبل اي، كنا اتاهلنا فيها من ال 16 تيم اللي اتاهلوا على مستوى الجمهوريه للسفر في اندونيسيا. لسه اللجنه العلميه بقى هتسافروا اندونيسيا ان شاء الله مع هتعملوا مسابقات هناك. لو تم اختيارنا يعني بعد التاهل من مصر. ما شاء الله. عشان تعمل البروجكتس بتاعتك اللي انت بتتكلم عنها دي محتاج يبقى عندك سكيلز معينه مثلا. لازم يكون عندك سوفت سكيلز اساسيه زي مثلا البرزنتيشن سكيلز، انت تكون بتعرف اصلا تعرف كل ده بتعرفه وانت لسه في 17 سنه. الحمد لله. ما شاء الله. لازم يكون عندك برزنتيشن سكيلز وريسيرش سكيلز معينه، او تاخد كورسات حتى تفيدك في حاجات زي كده. الحمد لله خدت كورسات من مصادر عالميه يعني زي جامعه ليدز، خدت منها جامعه ليدز في انجلترا، خدت منها كورس في البرزنتيشن سكيلز. هو عموما كل الحاجات دي اونلاين اوبن سورس، ممكن تلاقيها على النت عادي، اي حد يقدر ياخدها. وبرده خدت كذا كورس في مجالات ثانيه زي ريسيرش وكده من مجالات علميه، وبرده خدت كورسات من الامم المتحده اليونايتد نيشن وكذا حاجه يعني والله العظيم حاجه تفرح. انا اصلي كنت عندي اكتئاب يعني من ان انا بشوف حاجات كده اللي بيعرضوها على النت وكده، ما بشوفش الجمال ده بصراحه. يعني في ناس ده انت قاعد مكرس وقتك طول الوقت تشوف المسابقه دي، تشوف الريسيرش ده، تشوف. يعني هو عنده 17 سنه على ما يدخل اصلا الجامعه. انت بعد ما تخلص انت 3 سنين صح؟ 3 سنين زي ثانوي عام. زي ثانوي عام، مش 5 زي المدرسه الثانيه. انت بقى بعد ما تخلص المفروض انت عندك علمي بس. علم علوم وعلم رياضه تختار بقى، وبعد كده المجالات بقى الكليات الطبيه والكليات الهندسيه بس.
يعني هتطلع طبيب يا هتطلع مهندس. اه هو ده اللي انت بتدرسه إن شاء الله. وبيدرسوا بقى الحاجات اللي هي تأهلك لكده في بالظبط. الجامعة. يعني انت عندك بتاخد المواد اللي هتأهلك لكده، وبتاخد مناهج متطورة عن المناهج العادية. انت بتاخد مناهج فعلا بتدرس في جامعة دلوقتي. فانت لما تخش الجامعة تكون مؤهل ان انت تدرس في الحاجات دي. طب لما تدخل الجامعة بقى في جامعات معينة ليكوا ولا انت هتدخل الجامعات لا بتاعت عامة الشعب العاديين كده زينا؟ لا كده كل الجامعات الحكومية تقدر تخشها، وكمان في جامعات بتديك منح وحاجات زي كده يعني. وانت انا عارفه كمان ان انت مع كل الدراسه دي ومع كل المذاكره دي عندك اعمال تطوعيه كمان. الحمد لله شاركت في كذا عمل تطوعي على مدار السنه اللي فاتت. كنت اخدت سيزون كامل في جمعيه تطوعيه معينه يعني، وشاركت فيها. كنا بنعمل كذا انشطه كتير يعني، اكتيفيتيز كتير كنا بنعملها. كنا بنروح نعمل حفلات اطفال، بنروح نعمل اطعام، بنروح قوافل معينه في اماكن فعلا محتاجه المساعده في الفيوم وفي محافظات كتير غير كده. والمدرسه كلها بتعمل زيك كده ولا انت بصفه شغال ده؟ هو عموما الكوميونتي كله في ستيم، كل الناس مهتمه بالحاجات دي، كله مهتم بالاعمال التطوعيه، كله مهتم ان هو يطور نفسه السي في بتاعه كده. بس كل واحد برضه بيكون له الطريقه بتاعته. يعني انت عندك انت مثلا مش كل الناس هتهتم بحته التطوع، مش كل الناس هتهتم بالريسيرش، كل واحد ليه الحته بتاعته اللي هو بيحب يتميز فيها يعني. بس هي الفكره الجميله انه محمد برضه قبل معاذ قال نفس الكلمه، ان الكوميونتي كل اللي معاه بيهتموا بالتعليم، كل اللي معاه محترمين، كل اللي معاه. وبعدين فكره مدرسه داخليه دي فكره جميله جدا، اكيد بتخليكوا يعني منضبطين. بتصحوا في وقت معين، بتعملوا عندنا اصلا وقت معين لكل حاجه، بنصحى في وقت معين عشان ننزل المدرسه. عندنا طابور، عندنا الفطار بميعاد، الغدا بميعاد، بتتعلموا النظام كمان. كل حاجه بميعاد، فطار بميعاد، غدا بميعاد، عشاء بميعاد، كله بميعاد. طب المدرسه لها دور ان انتوا تشتركوا في المسابقات او في الحاجات دي، بتوجهكوا؟ طبعا. اصلا المسابقات اللي احنا بنخشها دي احنا بنشاركها من خلال المدرسه، والمدرسه اصلا بتساعدنا في ان احنا مثلا ممكن نتواصل مع دكاتره الجامعه عشان نعرف اصلا البروجكت بتاعي ده شغال ولا لا. يعني البروجكت بتاعي ده اصلا وانا بعمله كنت رحت جامعه جنوب الوادي، جامعه قنا يعني، سالت دكاتره الجامعه هناك ووكيل الكليه هناك، وكل الناس دي فادتنا كتير في الموضوع ده. عايزه اقول ان انا علشان محمد ومعاذ يجوا يحضروا معايا النهارده، انا بعت ايميل لكل حد فيهم، يعني شخصيات عظيمه يعني، مش كده وخلاص يجوا كده وخلاص يعني. آية، انا اهلا بيكي حبيبتي. اهلا بحضرتك. طالبه في كليه اعلام جامعه 6 اكتوبر. جامعه 6 اكتوبر. برضو ليكي مشروع وليكي برضو انشطه جميله. لينا مشروع تخرج تابع للجامعه عن حمله جيموفوبيا. حمله جيموفوبيا جيموفوبيا دي احنا عايزين نقنن الالعاب الالكترونيه للاطفال. في الفتره الاخيره لقينا في خطر على الاطفال من خلال الالعاب الالكترونيه اللي بيلعبوها في التليفونات. فاحنا عايزين نقننها ونلغي كل الالعاب طبعا الغير مسموحه اللي بيحصل فيها كلام خارج، بيحصل فيها تصرفات خارجه عن سن الاطفال او عن المجتمع والقيم اللي احنا عايشين فيها. عايزين نغير كل ده بحيث ان احنا لا نقول للطفل مش هتلعب خالص، ولا اننا برضو نخليه يلعب العاب مش كويسه. فعايزين ننظم الموضوع بحيث ان هو يبقى هيلعب، بس هيلعب الالعاب اللي احنا نختارها مناسبه لسنه، وفي نفس الوقت هنلعب الالعاب اللي فيها خطر. طب وانتوا ايه الآلية بقى اللي عملتوها علشان تخلوه يعمل اللي انت بتقولي عليه ده؟ نزلنا وعينا. التوعيه اهم بكتير قوي من ان انا اسحب منه التليفون مره واحده. لازم اوعيه وافهمه بالراحه، لان الاطفال في زماننا ده مخهم عنده استيعاب اكتر بكتير من زمان. عملنا فكره ابلكيشن بحيث ان احنا نجمع كل اللعب اللي مسموح للاطفال انها تلعبها من 3 فئات: فئه الروضه، فئه المتوسط، وفئه الكبار. وفي فئه كمان زودناها اللي هي فئه اللعب مع الاهل، عشان يحصل تكافؤ اسري وتعاون اسري في البيت نفسه. ما يبقاش انا بلعب مدي ابني التليفون بيلعب لوحده، لا، انا هعمل برنامج اهديه لابني في وقت معين. طبعا في البرنامج ممكن الاب والام يتحكموا فيه، ان انا ممكن ادي ابني البرنامج نص ساعه بس. البرنامج هيعمل لوك بعد النص ساعه على طول، هيلعب اللعب اللي انا سامحه له بيها، وهنلعب مع بعض. بس مش هنلعب لعب ممكن شخص غريب يدخل له من اللعبه، ممكن اللعبه تبقى اونلاين، حد يبتزه، حد يستغله. يعني اللعبه دي هتكون اوفلاين؟ هتكون اوفلاين كلها. لعب سهله، لعب كنا بنلعبها زمان مع اهالينا من غير تليفونات قبل عالم الشاشات ما يخش بيوتنا. بنفس الوقت هنواكبهم لان في تطور طبعا تكنولوجي لازم نواجهه. طب امتى اللعب يعني الطفل بيلعبها تبقى خطر عليه؟ اللعب تبقى خطر لما تبقى الزون بتاعتها مفتوحه مفيش كنترول عليها. انا ابني ممكن يكلم اي حد من اي دوله يلعب معاه، ده طبعا ما ينفعش لان انا ما اعرفش سلوكيات الدوله دي، عادات الدوله دي. ممكن يطلب من ابني حاجه يعملها مقابل حاجه معينه في اللعبه. وده حصل فعلا على ارض الواقع. ده اللي خلانا ننشط ونبدا بحمله جيموفوبيا عشان نلغي الموضوع ده او نقفله تماما من الدوله. والدوله برضو ساعدتنا في حاجه زي دي من خلال قفل العاب كتير. احنا بقى عايزين نوجه للدوله ان في العاب تاني اكتر المفروض كانت تتقفل.
وايه الرساله اللي انت عايزه توصليها للام وللطفل من خلال المشروع بتاعك؟ احنا عايزين بتاعكم نوصل لامهاتنا واباتنا ان ما ينفعش عشان انا قاعد في اوضه او بيت مقفول عليا ان انا كده قفلت على ابني او حافظت عليه. بالعكس، انت ممكن تبقى حاطط ابنك في اوضته بس مديله تليفون فاتح له العالم كله من خلاله. ما نقدرش نتحكم فيه، وساعات بتحصل كوارث احنا ما بنعرفش نعمل كنترول عليها، بتحصل ان هو ممكن الطفل يأذي نفسه او يأذي حد في البيت مقابل ان هو ياخد حاجه مميزه في اللعب. طبعا ده بيطلب منه حد غريب ان هو يعمل كده. احنا عايزين نلغي ده خالص، عايزين نفهم الامهات والابات، وده احنا عملناه فعلا من خلال ان احنا نزلنا مدارس توعيه مع اولياء الامور، توعيه من المدرسين، لان المدرسين بيوصلوا لعدد اكبر من الاطفال واولياء الامور. وعينا المدرسين، وعينا مديرين المدارس، وعينا نزلنا النوادي، وعينا الاهالي، عرفناهم ان الالعاب اللي انتوا بتلعبوها لاولادكم في النادي دي حاجه كويسه، يا ريت نستمر، مش لما نروح البيت ندي الطفل التليفون. بس فده كان يعني شامل للمشروع كله. احنا بقالنا 3 شهور شغالين على المشروع. في ال3 شهور دول قدرنا ان احنا نغطي يعني 80% من الجمهور اللي احنا عاوزين نستهدفه. يعني استجابوا الناس استجابوا جدا وكنا بنوزع العاب للاطفال مقابل ان هم كانوا بيمسحوا اللعبه من على التليفون مثلا، وكانوا بيرضوا لما كنا بنوريهم المخاطر اللي هتدي من اللعبه. وكمان الدوله برضو لما منعت ده ساعدنا كتير، طبعا الدوله ساعدتنا في حاجه زي دي طبعا. حاجه جميله. وجهي كلمه بقى لاصحابك كمان اللي معاكي اللي كانوا عايزين يجوا، وانا الحقيقه ما كانش في وقت بقى. هم طبعا سعداء جدا جدا ان احنا طالعين مع حضرتك، وهيزود لنا وهيضيف لنا كتير ان حضرتك اديتينا فرصه ان احنا نطلع في التلفزيون ونعرف باقي الاهالي اللي احنا ما عرفناش نوصل لهم. كده يعتبر احنا 100% من الجمهور وصلنا له، وهم بجد انا بشكرهم جدا على مساعدتهم ليا، لان طبعا انا تجهيزي للموضوع ولقاء مع حضرتك هم اللي بيعدوه. يعني في فريق قوي. بنشكر طبعا عميده الكليه الدكتوره دينا ابو زيد، وبنشكر دكتوره المشروع دكتوره ايناس، دكتور منى، دكتور مي على مجهودهم معانا ومساعدتهم لينا. وبنشكر زمايلي وبشكر الاعداد بتاع حضرتك والفريق لانه ساعدنا كتير. احنا كنا متوترين في الاول بس حضرتك قلت لنا لا مفيش توتر ولا حاجه، انتوا نموذج مشرف. اعلام بقى ده يعني احنا محتاجين ان احنا نطلعكم ونعرض مشروعكم. اهلا بيكي يا حبيبتي، شرفتيني. وانت يا معاذ حابب تقول ايه في النهايه للجمهور وللناس واللي عايز يدخل مدرسه ستيم واي حاجه؟ هي عموما ستيم بتفيدك كتير يعني عن المدارس العاديه في الموضوع ان انت تقدر تطبق حاجات اللي انت بتدرسها، وكمان في اصلا انت لما تشارك في مسابقات او كده ده هيقوي السي في بتاعك. عايز تقدم في منحه في مصر، عايز تقدم في منحه بره مصر، كده كده في حاجات اساسيه في السي في بتاعك لازم تكون موجوده. اعمال تطوعيه، مشاريع، مسابقات، كل الحاجات دي لازم تكون انت بتشارك فيها عشان لو عايز تطور السي في بتاعك واي منحه تقبلك يعني ان شاء الله. ما شاء الله بيطور السي في بتاعه من وهو عنده 17 سنه، مش مستني. ان في ناس بتتخرج وهي لسه قاعده على القهوه مستنيه مش عارف ايه ومستنيه ايه. هو عبال يعني هو مواكب العصر، واكبه العصر، لان الدنيا بتجري والتعليم والعلم والتكنولوجيا كلها عماله بتتقدم وتتطور، وانت لو قاعد كده في مكانك ولا هتعرف تشتغل ولا هتعرف تعمل اي حاجه. بجد انا فخوره بكل الشباب اللي طلعوا معايا، وعلى فكره في عشرات وعشرات غيرهم للاسف وقت البرنامج ما سمحش ان هم يطلعوا معانا. كلهم بقدم ليهم التحيه، وانا مش هبطل ان انا ادعمهم، وهنبقى معاهم ان شاء الله. دايما يبعتوا لي، ودايما ان شاء الله هحاول اطلع معاهم، وهحاول نعمل كلنا مشروع سوا. على فكره انا اللي بستفيد منهم جدا جدا، ان في ناس جميله زيكم. انا بشكرك جدا يا معاذ، ونفسي جدا جدا كل الشباب بجد تبقى زيك. وبشكرك جدا يا ايه، وبشكر كل الفريق اللي معاكي، وبشكر الدوله، وبشكر بجد ان في التعليم تقدم وتطور جدا جدا. شكرا ليكم، واستنوني في الحلقه الجايه ان شاء الله.